Oui، عارفها 11، ولكن ماشي مشكل، هاني، حيت المهم دابا هو انني نمشي ونبدا الخدمه. خدم. اخوان، السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. المهم، هذا الفيديو هذا غادي يكون هو السيمانة الثانية ديال بول كيفاش دازت. المهم، السيمانة الثانيه، المهم راه اليوم السبت. موالف كنصور لكم حتى الحد، ولكن بحال السبت بحال الحد. المهم، راه السيمانة دازت، يعني تقريبا من الحد اللي فات تل دابا. شنو درت؟ شنو اللي درت في هاد السيمانة هادي ديال بول؟ انا كنت سهلت عليا نصور لكم هاد السيمانه، تشوفوا داكشي اللي غنعاود لكم دابا، ولكن ما يخليوكش. ماشي مشكل، هانيه، عادي. دابا شنو درت انا في هاد السيمانه؟ تقريبا من البداية ديال السيمانة حتى قبل l'examen كنت كنخدم days. بوشيت ش 01 وبوشيت C 01 و C 02 و C 03. بوشيت هاد 4 days، خدمت مزيانهم، فهمتي؟ خدمتهم مزيان، داكشي بخير وعلى خير. و les examens، فهمتي؟ و l'examen تقريبا دوزناه نهار الجمعة من 3 حتى 7، جبت فيه 60، داكشي اللي كنت باغي نيت. دابا انا بحال تقولوا عندي خطه، هانتوما راه انا كنبقى نخطط بزاف وداك الشيء. المهم، هاد اللعيبة هادي كنت كتبتها قبل البول، سيمانه قبل البول. هاد اللعيبة نسيت ما وريتهاش لكم. هاد اللعيبة هادي شنو داير فيها؟ داير فيها انني خاصني نجيب 30 في l'examen الاول، وداكشي اللي طرا نيت، جبت 30 في l'examen الاول. وداير في l'examen الثاني خصني نجيب 60، وسبحان الله العظيم دوك الست تمارين اللي تحطوا لي في الاول خدمتهم وجبت 60. فهمتوا؟ يعني داك التمرين اللي ضارب ما عرفتش ليه ما تحط لي حتى 70، يعني ديك 60 اللي انا مخطط نجيبها جبتها. يعني خطه مدروسة وما كنخرجش عليها، ما كنهبط عليها، ما كنزيد عليها. وفي l'examen الثالث خاصني نجيب 40. علاش؟ حيت l'examen الثالث كيتحط قاصح، الهدف ديالو هو انه يفيقك، يقول لك باقا سيمانه شتك ترخيتي. و l'examen الاخر داير في الخطة يا نجيب 66 يا نجيب 72، فهمتي؟ داك الشيء. ها les examens، ها بشحال خاصني نجيب. راه في l'examen الاول راه بنادم ضارب 100، ولكن انا واش كنقارن راسي معاه؟ Who gives a fuck؟ انا عندي خطه، انا ما كنقارنش راسي مع بنادم. I don't give a fuck. عندي خطه، خاصني نجيب 30، جبت 30، فرحت. انا غادي وفق الخطه. عندي في الخطة نجيب 60، جبتها، فرحت. انا غادي وفق الخطه. ان شاء الله في l'examen الثالث غنجيب 40، وفي l'examen الاخر غنجيب ليا 66 يا 72. غادي دوز واحد 15 يوم، غادي يخرج ال résultat، غادي نلقى راسي نجحت. يا سلام، غادي نلقى راسي نجحت. خطه مدروسه، بخير وعلى خير، غادي نلقى راسي نجحت. فهمتوا علاش انا غنقارن راسي بواحد جايب 100 100 100 100 100 100 كلهم؟ انا عندي خطه، une fois كننجح وكنفذ الخطة ديالي بالحرف والفاصله، هذا هو النجاح. ماشي النجاح هو انني نفوت فلان، فهمتوا ال plan؟ راه انا كندوز البول، كيجي عندي شي واحد كنشرح ليه عادي، ولكن راه I don't give a fuck. ما كنتسوقش لهذا. شوف شنو دار، شوف شنو بوشا اليوم، شوف ال level ديالو طلع عليا في ال rank ولا. I don't give a fuck ديال بصح. علاش؟ عندي خطه، عندي خطه ديال les examens غادي عليها. 30 done، 60 done، 40 ان شاء الله حتى هي done، 66 او 72 حتى هي ان شاء الله done. وتا ال days عندي خطه، في السيمانة الاولى نبوشي جوج ديال les days، الشال والسي، دوك اللواله 0000، داكشي اللي طرا نيت. السيمانة الثانية عندي خطه نبوشي 4 ديال ال days، وداكشي اللي طرا نيت. وتا السيمانة الثالثة والسيمانه الرابعة عندي ليهم خطه. هاد الخطة قديتها قبل البول، وانا غير غادي عليها وكنفذ فيها ومركز عليها، واي واحد اخر ما كاع ما مركز معاه. هنايا يدير اللي بغا، يجيب حتى 200 في l'examen، I don't care. فهمتوا؟ اذا حرفيا فاش كدير خطه ما كتبقاش تسوق بهم، شوف هذا شنو كيدير، شوف هذا تحت مني، شوف هذا فوق مني. كتبان لك انت. انجيكم من الاخر، فاش كتكون عندك خطه. نفذتيها بالحذافير ديالها، كتشوف راسك ناضي hero. الا بديتي كتخرج عليها، بديتي كتزيد، كتحمس وكتزيد، كترخى وكتنقص، كتحس براسك كتحمس راسك، حيت انت الخطة في جيه والافعال ديالك في جيه. ولكن الا كانت عندك خطه وغادي معاها بالحذافير ديالها، كتنفذ فيها، السعادة ديال بصح، قسما بالله. داكشي علاش انا ها الخطة ديال les examens ضربت فيها النص. النص الاولاني داز مزيان، والنص الثاني هو ان شاء الله غادي يدوز مزيان. شنو اخر عاوتاني؟ وتا الخطة اللي داير لل days حتى هي غادي مزيان. كلشي بخير على خير. كيف ما قلت لكم، خاصني غير ندوز داكشي بخير وعلى خير، داكشي اللي باقي يدوز بخير وعلى خير، فهمتوني؟ وبالنسبة لهاد النص الاول ديال ال POUL، شنو تعلمت منه؟ اولا تعلمت النعاس. النعاس اللي متحكمتيش فيه غيتحكم فيك، ولا تحكم فيك غتولي exposure. ثاني حاجة اللي تعلمتها هي vraiment رد البال. هاد النصيحة قليل اللي غيقولها لك. vraiment رد البال، رد البال الافعال ديالك، الاقوال ديالك، لانه تما في ال POUL اي حاجة تقدر تخرج عليك، اي تصرف يقدر يخرج عليك، اي هضره قلتيها تقدر تخرج عليك. رد البال مزيان الافعال ديالك والاقوال ديالك، وكون فهمتي الافعال ديالك يكونوا كاملين مزيانين وفق القانون ديال ال POUL، والاقوال ديالك هما يكونوا مزيانين، باش يقدر اي واحد تقول انت شي كلمه، تقدر ديك الكلمة تراكم وتخرج عليك. المهم هذا هو ال plan. رد البال، دوز ال POUL ديالك مزيان، ما تجبد لا مشاكل حتى لعبه، نجح، ولي student، وديك الساعة كيتفتحوا لك بزاف ديال المميزات ديال اللي بغيتي ديك الساعه. اما مادام انت POULeur، ما فهمتي، يعني POULeur ما تيتسامحوش معاه في بزاف ديال الحوايج. داكشي علاش انت غير كون وفق الاطار، ما تخرجش عليه، افعالك يكونوا مزيان، اقوالك يكونوا مزيان، وخدم، دير خطه، خدم خدم، نجح، ولي student، ديك الساعة كيتفتحوا لك مميزات اضافيه، وديك الساعة صافي راك وليتي student. ديك الساعة خدم خدم ليا مع راسك، ديك الساعة صافي راك وليتي 1337 student. 1337 student راه عندك واحد المميزات بلا ما عارفه كاع، وانت نولي انا 1337 student ونشرح لكم هادشي صافي. وما اللي كاين. المهم بالنسبة ل l'examen، كيفاش جبت 30 و60؟ والله العلي العظيم الى غير ال days كافيين، قسما بالله. داكشي اللي كاين في ال days كيتحط بحالو في l'examen. والله داكشي اللي كاين في ال days كيتحط بحالو في l'examen، the same، بحال بحال، غير واحد الاختلافات بساط، غير ال subject نبدل واحد شويه، زايدين فيه شي شرط ولا شرطين. يعني الا كنتي غير خادم دوك days وفاهمو مزيان، غادي تمشي l'examen غتلقى شي اختلافات، غتهاندليهم وغتخرج التمرين. فهمتوا plan؟ وانا هادشي اللي اكتشفت في هاد 15 يوم. دوك التمارين اللي كاينين في الانترنت، والله العظيم الا يعني تقدر، يعني انت في غنى عنهم. غير ال days كافيين، غير ال days كافيين، لانه بحال فاش كنا كنقراو في ال lycée، الاستاذ ديال ال maths شنو كيدير؟ في القسم كيخدم معاك تمارين، وفي الفرض كيعطيك تمارين بحالهم ولكن مختلفين، باش يشوفك واش فهمتي ال concept ولا انت حافظ التمرين. يعني دابا في ال days تيعطيونا نخدمو تمارين، وفي l'examen تيتحطوا لك تمارين بحال بحال، نفس ال concept. الا كنتي انت فاهم ال concept غتخرج دوك التمارين، الا كنتي انت حافظ التمرين ما تخرجوش. فهمتوا؟ يعني ال days والله العلي العظيم الا كافيين، انت ما محتاج تمارين اضافية في الانترنت وكذا. المهم هادشي اللي كاين، وصورت لكم هاد الفيديو هادي، قلت لكم شنو طرا السيمانة الثانية هادي. وان شاء الله كيف ما كنقول لكم، راه كلشي غادي بخير على خير مادام كاين هدف بحال هكا. هدف حيد عليا كلشي، no انستغرام، فهمتوا؟ no هذا، no هادي. 1337 هي الوحيدة اللي قدامي، فهمتوا؟ يعني no distractions، social media distractions، غير اي حاجة distractions. عرفتي كتعرفوا اندرو تيت؟ كتعرفوه واقيلا. قال واحد المقولة زوينه، كنتفق معاه فيها 100%. قال: "focus on the goal، anything else is a distraction". يعني فاش انت كيكون عندك هدف تدخل 1337، دخولك في الانستغرام هو distraction. فهمت ال plan؟ غير واحد دري عشيرك ولا شي بنت ولا هذا، غير الا كان فيه هضره بزاف وتيجي تيهضر معاك ويعاود لك على التحضير كيفاش داز، distraction. focus، فهمتوا؟ عندك جول، كيف ما نقول لكم ديما، عندك جول واضح، عندك خطه مدروسه. الثالثة شنو هي؟ هي سميها كيف ما بغيتي، سميها focus، سميها الانضباط، سميها شي في الاخر، من الاخر العبد ديال التعرابت، الخدمه، doing the work، taking actions، افعال. فهمتوا؟ يعني بالعربية التعرابت الخدمه. ها هدف كاين، ها خطه كاينه، الخدمة معلم. الخدمة هي اللي كترجم داك الهدف وتحوله لحقيقه. الخدمة هي اللي كترجم دوك، الخدمة هي اللي كترجم ديك الخطة وكتحولها لافعال ملموسه، وبالتالي داك الهدف كيولي حقيقه، ما كيبقاش غير محطوط في الورقه، كيولي حقيقه. 1337 student، فهمتوا ال plan؟ هادشي اللي كاين في هاد الفيديو. كلشي غادي بخير على خير because هدف واضح، خطه واضحه، والخدمه. صراحة انا عندي هدف واضح، عندي خطه مدروسة مدروسه، كنقول لكم مدروسه، كلشي خططت ليه قبل البون تقريبا، كيفاش غندير، كيفاش غندير، كيفاش غندير، فهمتوا؟ ومع ذلك في البول كنحس براسي معطل معطل باش الخطة ديالي ننفذها بالحذافير ديالها. يعني فهمتوا؟ ما جيت راسي قبل البول، ماشي تا بدا البول عاد بديت تنخطط معاش نبوشي هادي ومعاش نبوشي هادي. انا قبل البول درت واحد ال programme، درت واحد ال programme، ها معاش نفطر، ها معاش نتغدى، ها معاش نتعشى، ها معاش نفيق، ها معاش نعس، ها معاش نخدم، ها معاش ما نخدمش، ها معاش ندير، ها معاش ما نديرش. داكشي كلشي وفق خطه. الحاجة الوحيدة اللي مازال كنشوفها انا بعدا شخصيا ناقصاني هي الخدمه. كنحس براسي كنخدم ولكن ماشي بديك الخدمة المطلوبه. داكشي علاش دابا وصلنا للنص ديال البول. هاد النص الاول خدمت فيه ولكن حس براسي ناقص في الخدمه. انا حسيت براسي الهدف كاين والخطه كاينه، ولكن الخدمة ليست بالمستوى المطلوب. ما فهمتوا؟ داكشي علاش في هاد السيمانه، في هاد النص الثاني من البول، الخدمة ديالي غادي نزيدها باش تولي 100%. انا حاسس براسي هاد الخدمة اللي كندير دابا غير واحد الخدمة ديال 70% ولا 75%. ان شاء الله في هاد النصف الثاني ديال البول غندير خدمة 100% وغنبارطاجي معكم كاع النتائج اللي درت، وان شاء الله غنبارطاجي معكم حتى في الاخر شنو طرا. وان شاء الله كلشي غيدوز بخير وعلى خير، كلشي غيدوز بخير وعلى خير. bye bye، دابا خصني نمشي، راني تعطلت. bye bye.